ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ ما تيجوا نشوف فيلمنا النهارده بيتكلم عن ايه. بس قبل ما نبتدي الفيلم ما تنسوش اللايك والسبسكرايب. بتبتدي قصة فيلمنا النهارده مع راجل غريب كده في نفسه. كان متصاب إصابة شديدة وبيطاردوه مجموعة من الرجالة باين عليهم انهم عصابة. المهم فضل يجري منهم ويستخبى وهم يجروا وراه، وكانوا مصممين يخلصوا عليه. وهو بيجري منهم راح عمل حادثة وخبطته عربية، فقالوا ده أكيد مات ومشيوا سابوه. لكن من حسن الحظ اتنقل للمستشفى وكان لسه عايش، وكان المسؤول عن حالته هو الطبيب لي تاي جون، طبيب في قسم الطوارئ، وهو بطل فيلمنا. لما كشف عليه عرف انه متصاب برصاصة، فطلب من الممرضة انها تكلم الشرطة بسرعة. في نفس الوقت كانت مراته في المستشفى بتكشف. بنعرف هنا انها حامل في الشهور الأخيرة خلاص، وانها طبيبة في المستشفى برضه، بس واخدة اجازة أمومة اسمها هيجو. ولما كان تايجون طالع يوصلها طلبوه في قسم الطوارئ بسرعة. قالت له روح شوف شغلك وانا هروح لوحدي، فمشي ووعدها انه هيحضر الفطار بكرة. ولما كان تاي جون في الطوارئ حس ان في شخص يلتفت حواليه زي ما يكون عامل عاملة كده، ولما نادى عليه تاي جون جري. لما دخل يشوف الشخص المصاب ده، خلينا نسميه مريض رقم 13 لحد ما نعرف حكايته بالظبط. لقي كل أجهزة التنفس الصناعي مفصولة عنه، فقعد يعمل له إنعاش لقلبه لحد ما حالته استقرت. وتاني يوم كان بيعمل لمراته الفطار زي ما وعدها، وحط لها زي اكسسوارز كده على هدومها من فوق، واول ما تدوس عليها بيعمل صوت او مزيكا. وطلع عشان يغير هدومه، ولما نزل لقي حد خبطه على دماغه وفقد الوعي تماما وخطف مراته. وهنا بقى بتبتدي الاحداث المشوقة. فاق تايجون على صوت رنة التليفون. هنا في شخص بيقوله اعمل اللي هقولك عليه من هنا ورايح. المريض رقم 13 يخرج من المستشفى، واوعى تبلغ الشرطة لو انت خايف على مراتك واللي في بطنها فعلا. ولما راح تاي جون للمستشفى اكتشف ان الشرطة وصلت فعلا، وطلبت الرئيسة جونج انها تتكلم معاه بما انه الطبيب المسؤول عن الحالة. لكن هو تهرب منها وقال لها هيروح يلبس المعطف الطبيب الاول. ولما دخلت الرئيسة جونج عشان تشوف المريض رقم 13، طلبت من المساعد بتاعها انه يبحث عن هوية الشخص ده. وهم وبيتكلموا جالها تليفون ان في جريمة قتل حصلت في مكتب ميونغ جين، والضحية اسمه يانغ دونغ سوك صاحب المكتب. وبكده المريض رقم 13 بقى هو المشتبه فيه الرئيسي. بعد كده دخل الطبيب وعمل نفسه هياخد المريض عشان يعمل له أشعة مقطعية على دماغه، لكن الشرطي رفض وقال له ده بقى مشتبه فيه وممنوع يخرج بره الأوضة دي. فعمل تايجون خدعة قدر من خلالها انه يلعب في جهاز النبض بتاعه، وطلع بيه في الأسانسير. وطبعا الشرطي ما سابهوش في حاله وطلع معاه. وهنا بتوصل الرئيسة جونج والمساعدة بتاعتها، وبيكلموا الشرطي وقال لهم انه طلع بالمريض الدور السابع عشان يعمل له اشعة على المخ. لكن الممرضة بتقول لهم ان اوضة الاشعة في الدور الاول. في نفس الوقت وصل الطبيب والشرطي الدور السابع اللي كان مهجور اصلا، وكان تاي جون عمال يتخانق مع الشرطي اللي ما كانش فاهم هو بيعمل كده ليه اساسا. وبعد خناقة طويلة بينهم راح صعق الشرطي بالصاعق وأغمى عليه، وراح للمريض رقم 13 وحاول يفوقه. ولما فاق مسك في الطبيب، والرئيسة جونج والمساعدة بتاعتها شايفين كل ده من خلال غرفة المراقبة. نرجع بقى للطبيب والمريض رقم 13. هنا تايجون بيقول له ان في ناس خطفوا مراتي وطلبوا مني ان اخرجك من المستشفى، وانه مشتبه فيه بجريمة قتل. فراح المريض كتف الطبيب في السرير المتحرك عشان ما يجيش وراه، ولبس زي عامل الامن اللي كان موجود هناك وطلع. وقدر الطبيب بعد كده انه يفلت رجليه من السرير المتحرك ونزل عشان يلحق المريض رقم 13. ولما وصلت الشرطية الدور السابع ما لقيتش حد، وراحت فوقت الشرطي ونزلوا عشان يدوروا على الطبيب. وشافت الرئيسة جونج من خلال الكاميرات شخص غريب مخبي وشه بيزق حد بكرسي متحرك، فطلعت عشان تلحقه. وهنا بقى بتبتدي المواجهة الحقيقية بين الرئيسة جونج والمريض اللي مش عارفين له اسم ده. في الأول طبعا كانت الرئيسة جونج منتصرة، لكن المريض رقم 13 قدر يقيدها بالكلبشات ويهرب في الآخر، والطبيب برضه فشل إنه يمسكه. وركب رقم 13 الأتوبيس وراح على بيته. ولما راحت المحققة جونج على مكتب رئيسها، اكتشفت إن القضية اللي هي شغالة فيها تم تسليمها لفريق التحقيق العام اللي كان ماسكه المحقق سونغ، صاحب كل المصايب والبلاوي كلها. طبعا سلم عليها وطلب منها إنها تتعاون معاه وتقول له كل المعلومات اللي هي تعرفها. وطبعا المحققة جونج ما كانتش حابة الموضوع ده نهائي.
نروح بقى المكان كده زي مبنى ملاهي مهجور، وبنشوف لأول مرة وش الخاطف اللي كان باين عليه انه مش على بعضه. وطبعا كان حابس هي جون في لعبة من الألعاب القديمة، وكان باين على وشها التعب. نرجع بقى المريض رقم 13 وهو في بيته، وبيغير على الجرح بتاعه، وقعد يدور على الكروت اللي عنده على نمرة المحققة جونج. معرفش كان هيعمل بيها ايه الصراحة، بس حس ان في حد دخل بيته، شكلها كده العصابة اللي كانت بتطارده في اول الفيلم. وبعد ما نزل وراهم رقم 13 من بيته يجري، واخد عربية وفضل يمشي وراهم. نروح بقى للمحققة جونج اللي راحت مسرح الجريمة تاني، وقعدت تفتش فيه. واول ما طلعت راح كلمها المساعد بتاعها وقال لها: انا عرفت اخيرا مين المريض رقم 13. اسمه بارك يو هون، عمره 40 سنة. كان شغال في فريق التحقيقات، لكن تقاعد من 10 سنين. بعد كده اشتغل في فريق المرتزقة في جنوب شرق آسيا، ورجع لكوريا من 3 شهور بس. فطلبت منه انه يخبي كل المعلومات دي عن المحقق العام. نرجع بقى للخاطف واللي طلع اسمه سونغ هون، اللي كلم الطبيب وقال له: عايز اكلم المريض رقم 13، انا سمعت انه خرج. فقال له الطبيب انه على جهاز التنفس ومش هينفع يكلمه، فطلب منه انهم يتقابلوا في المول التجاري. اول ما وصل الطبيب المول، في حد اتهجم عليه من وراه وقال له: فين اخي؟ وهنا بقى بنبتدي نفهم الفيلم الغريب ده. الخاطف سونغ هون طلع اخو المريض رقم 13، لكن فجأة بتظهر العصابة اللي بتجري وراه. فبيجري سونغ هون والطبيب والعصابة طبعا بيجروا وراه، بس قدر يهرب منهم في الاخر. واخدت العصابة الطبيب وكتفوه في العربية، وسألوه عن المريض رقم 13، بس قال لهم: انا معرفش هو مين. ولسه هيخلصوا عليه، ظهر المريض رقم 13 واللي اسمه يون هون، وانقذوه منهم. ومن هنا بقى بدأت العركة بين العصابة الغريبة دي ويون هون والطبيب تاي جون، اللي قدر فيها يون هون والطبيب يهربوا في الآخر. وأول ما رجع سونغ هون للمخبأ بتاعه، كانت هاي جون تعبانة جدا، فشالها وجاب لها مية عشان تاخد نفسها. فلاحظت انه متوتر، فقعدت تهدي فيه وتخليه يثق فيها، وفعلا نجحت في ده. قال لها ان بسببي حصل كل ده، واخويا اتصاب بجروح خطيرة وممكن يكون ميت. وبيحكي لها اللي حصل في الليلة دي بالظبط. لما كان هو واخوه بينشروا الغسيل، جاله تليفون من الرئيس جانج، ده راجل بيشتغل عنده سونج هون، بس راجل مش مظبوط كده. فطلب من سونج هون انه يروح مكتب ميونغ جين عشان هيجيب له ورق من المدير هناك. ولسوء الحظ راح معاه اخوه يون هون. ولما دخل اخوه للمدير عشان ياخد الورق المطلوب، اكتشف ان المدير في حد خلص عليه. وطبعا هنا عايزين يلبسوها لسونج هون، وكل حاجة كانت متظبطة لولا وجود يون هون معاه. روح بقى للطبيب اللي كان شايل يون هون وبيجري بيه لانه مغمى عليه، ودخل بيه زي يخت كده صغير كان راسي في المية، وعالج له جرحه ونضفه كويس. وبعد كده راح اتصل بالمحققة جونج اللي طمنته وقالت له ما يخافش، وانها هتساعده وترجع له مراته. وفاق يون هون ولسه كان هيطلع من المكان اللي هما فيه، ظهرت في وشه المحققة جونج وقالت له يسلم نفسه. بس الطبيب قال لها ان في ناس غريبة بتطاردهم كمان، ولسوء الحظ جه فريق التحقيق الخاص وعلى رأسهم صاحب المصايب كلها المحقق سونغ. وهنا بقى قعد يقول: اخيرا قبضنا على القاتل. وفجأة بيتصل سونغ هون بالطبيب وبيقول له: فين أخي؟ هنا المحقق بياخد التليفون وبيقول له إن أخوك اتقبض عليه، وإن لو سلم نفسه هيساعده. وقال له: أنت فين مكانك بالظبط؟ وقال له سونغ هون على مكانه، ويا ريته ما قال. ولكن هنا المحققة جونج قالت للمحقق إن في حاجة غريبة بتحصل، وإنهم لازم يفتحوا التحقيق من الأول، وإنه على الجدار الخارجي لمكتب ميونغ جين كان فيه علامات إطلاق رصاص. فقال لها ماشي. واول ما لفت وشها الناحية التانية، راح ضربها بالرصاص في دماغها. شخص مش طبيعي بجد، وظهر على حقيقته، وقال لفريقه: هنحل المشكلة دي ازاي يا ترى؟ خلاص احنا هنقول ان اللي عمل كده في المحققة جونج هو يون هون لما كانت بتتقاتل معاه، وطبعا الفريق بتاعه كله شاهد على كده، وساب واحد من المحققين عشان يخلص عليهم. وبعد كده طلع عشان يروح لسونج هون في مبنى الملاهي المهجور. وهو في الطريق راح كلم الرئيس جانج، ده الشخص اللي كان شغال عنده سونج هون، وطلب منه مبلغ معين عشان يقفل له القضية دي خالص. وفي نفس الوقت قدر يون هون انه يخلص نفسه هو والطبيب من المحقق وينفدوا بجلدهم، وجري عشان يلحق اخوه. ووصلوا المحققين اللي تبع الرئيسة جانج، وطبعا انهاروا لما شافوها ميتة. كان الوضع حزين جدا بصراحة.
وطلعت المحققة بارك عشان تلحقهم، لكن ما قدرتش تحصلهم. ووصل فريق التحقيق الخاص لمبنى الملاهي المهجور اللي فيه سونغ هون وهاي جون، وأخدوا المحققين هاي جون وقالوا لها إنهم هيودوها لجوزها. وطلب المحقق من سونغ هون إنه يتكلم معاه، وهنا بقى بان وشه الحقيقي، وطلع هو المسؤول عن كل الأعمال الغير قانونية، وقعد يتخانق معاه ويقول له أنت ليه دخلت أخوك في كل ده. راح سونغ هون شتمه، فبالتالي مش محتاجة أقول لكم اللي حصل فيه في الآخر. ولما وصل تاي جون ويون هون لمبنى الملاهي ما لقيوش هاي جون، ولقيوا سونغ هون واقع على الارض وكان بيودع خلاص، فمسكوا اخوه. وهنا سونغ هون بيقول له هاي جون كانت طيبة معاه خالص، وانهم اخدوها لبعيد ولازم ينقذها، وبعد كده مات. فقرر يون هون انه ينفذ وصية اخوه وينقذ هاي جون، عشان كمان اخوه ما يبقاش خاطف للستات الحوامل. فبيروح يون هون والطبيب لصديق سونغ هون عشان يعرف مكان الرئيس جانج اللي كان شغال عنده سونغ هون، وفعلا قدر يعرف مكانه، وطلب من الطبيب انه يستناه هنا وهو هيروح لوحده عشان لو حصل حاجة يبقى على الأقل حد فيهم عايش. وصل يون هون للرئيس جانج جول بيل، وطبعا مش محتاجة اقول لكم ان عمل معاه الجلاشة وبهدله خالص، وفضل يضغط عليه لحد ما قال له كل حاجة، وقال له ان الشخص المسؤول عن اللي حصل في مكتب ميونغ جين هو مدير فريق التحقيق العام، واختار سونغ هون ككبش فدا عشان يتيم ومحدش هيسأل عليه. وطبعا خد المقابل مبلغ كبير جدا. فقال له يون هون عايز دليل على الكلام ده، مكالمة صوتية، وثيقة إيداع، أي حاجة. وبعد الضغط عليه قدر إنه ياخد من الخزنة كل حاجة تدين الشخص ده، واللي هو كان عبارة عن صور فيها الرئيس سونغ وهو بينفذ الجريمة بتاعته بيقتل مدير مكتب ميونغ جين مقابل 1,000,000 وون. بقاله أصلا 5 سنين بيقوم بأعمال غير مشروعة لصالحهم مقابل طبعا الفلوس دي. ده حتى كل اللي في الاسم تقريبا بقيوا الرجالة بتوعه. أظن كده الأمور بدأت توضح تماما. وطبعا الرئيس سونغ كان عايز يقبض على يون هون والطبيب بأي طريقة، فعمل مؤتمر صحفي وحكى عن جريمة القتل اللي حصلت في مكتب ميونغ جين، وإن المشتبه فيهم الرئيسيين هم يون هون والطبيب تاي جون، وقال إنهم متحفظين على زوجة الطبيب تاي جون لحد ما يظهر. هنا خاف تاي جون على مراته جدا، قرر يسلم نفسه، وفعلا حصل. وأول ما وصل القسم راح حكى للمحققة بارك كل حاجة، وإن الرئيس سونغ هو سبب المصايب. فقالت له صدقك إزاي، أنا عايزة دليل على كلامك. فقال لها كان في جهاز تسجيل بيسجل كل حاجة، كان مع المحققة جونج قبل ما تموت، وبعد كده جه الرئيس سونغ وطلعها بره الأوضة، بس هي قدرت ترميله مفتاح الكلبشات في البانة على الأرض عشان يفك نفسه. وفعلا قدرت توصل لجهاز التسجيل وسمعت كل حاجة حصلت في اليوم ده، وهنا قالت لنفسها أنا لازم أخد حق الرئيسة بتاعتي. نرجع بقى للرئيس سونج والطبيب، لما كان سونج بيهدد فيه وبيقول له لو ما قلتليش مكان يون هون هتموت انت ومراتك. فقال له لو راجل بقى اعملها كده، اصلا في حوالي 10 محققين قاعدين بره ولسه. راح يون هون بعت له صورة على موبايله وهو بيخلص على مدير مكتب ميونغ جين، وبعد كده كلمه وقال له لو ضايقت تايجون في حاجة هعرض كل الصور دي على التلفزيون. فقال له طب تعالى لي عشان نتفاهم. وراح بعت كل المحققين اللي في الاسم لموقع كده بحجة ان يون هون هناك ويروحوا يقبضوا عليه عشان يسربهم من الاسم ويخلالوا الجو. طبعا باستثناء الفريق بتاعه اللي قفلوا كل أبواب الاسم، وقدر يفك تايجون الكلبشات وطلع يجري عشان يدور على مراته اللي كانت واحدة من المحققين التحقيق العام اللي تابع سونغ بتحاول تخلص عليها وتبين ان هي انتحرت في الحمام، طبعا عشان يغطوا على فسادهم. بس جه تايجون على آخر لحظة وأنقذها، وبعد كده دخل في مشادة مع المحققة الغريبة دي، وفي الآخر جت المحققة بارك وأنقذتهم أخيرا. كده الطبيب ومراته بقيوا في أمان. نروح بقى ليون هون وهو داخل بالعربية بتاعته وكسر باب القسم، وبدأت العركة بينه وبين رجال المحقق اللي انتصر طبعا يون هون. وبعد كده راح لسونغ ومسكوا في بعض، وكان يون هون هيخلص عليه خلاص، بس جه رجال الشرطة في الآخر فلتوهم من بعض وقبضوا على الشرير ده هو والعصابة بتاعته، واتقبض كمان على يون هون، بس هو ما كانش همه وارتاح لما شاف الطبيب ومراته بخير. وبعد 4 سنين خرج من السجن، وفرح جدا لما لقي كلبه في انتظاره، وكمان الطبيب تايجون ومراته هاي جون وبنتهم الجميلة. رغم ان النهاية مرضية جدا، بس مش عارفة ليه حاسة ان فيها حزن. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتشجعونا. باي باي.